شغلك يعني؟ ايش شغلك يعني؟ إحساس إنه في شي مو معقول، خربطني وخربط هالراس، خلالي فكري مشغول، أعصابي فلتت مني ولساني تبرى مني، ولما قال لي في كاميرا خفية عم تصورني، فرحت كتير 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 وقلت له من دون تفكير سامحني غصب عني، أعصابي فلتت مني غصب عني، فلتت مني غصب عني، فلتت مني. مرحبا بالشباب، كيفك؟ ان شاء الله بخير. حبيبنا بدي منك خدمة بس بسيطة، الله يخليك. تفضل حبيبي. في هون اخي. نعم. عنده مشكلة بالبيت. تفضل. بيت حماه. ايوه. طلع لعنده مشان هيك بدي يحل مشكلة ويجي. تفضل. إيه، صفي التخت فاضي. ايه تفضل. هلا جاي كشف. وين المسؤولية؟ ها؟ والمطلوب؟ جاي كشف هلا. نعم. مشان بس انك تقعد محل اخي المريض لبين ما بس هيك يجي الكشف ويمشي. معقول نام محل مريض انا؟ ها؟ بعدين الممرضات كلهم كانوا بيعرفوه. لا لا هو بيشبهه. خلص امشي. لا ما معقول انه يكون مرات، وبعدين مشكلة كبيرة بينعمل اذا انكمش شيء او هيك. ها؟ تيجي تعمل مشكلة كبيرة اذا انكمشت، بعدين الممرضات كلهم بيعرفوه هون اذا هو نايم. لا هو بيشبهك هلا بس تتسطح. مع مسؤوليتي بس ما في طول لان عند مريض انا زائر هون. ها؟ مع مسؤوليتي لان ما في طول عند مريض انا هون. انت بس اقعد دقيقتين بالتخت هيك تسطح بس شكلي بين ما يمرق الكشف. ماشي؟ بس ما في يتعوق على مسؤوليتك. لا لا فوت دقيقتين، تعال لك، تعال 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 تسطح هون، شوف كيف؟ انت بس تسطح دقيقتين بس يمرق الكشف، انا بحاول استعجلهم هن من الاوضة الثانية، بحاول استعجلهم، بيعملوا كشف هيك بسؤالين، عرفت كيف؟ انت اعمل حالك انه مالك قدران، لا تجاوبن على شيء. خلص عود اشلح من رجلك. تعالي. مرحبا. اهلا. انت بسام؟ نعم. كيفك اليوم؟ ان شاء الله منيح؟ الحمد لله. لا احسن من امبارح مبين. ايوه. في لي الضغط مسجل ما هي؟ موجود. ايه تفضل. تعطيني اياه شوي هي؟ ايه تفضل. ضغط 16 27. شو رأيك دكتور؟ الحرارة 205. ايوه. طيب اسمعي لك، تروحي لعند فدوى تقولي لها تحضر غرفة العمليات، وبجيب هذه النقالة وبياخذوا على السريع على غرفة العمليات لأن بده عملية فورا. هلا دكتور؟ اي هلا، لا تخاف، يعني عملية سهلة، 40 قطبة صغار. ماشي، معافى بسامة. يلا bye bye. بس تعال بدي فوت يا اخي، ما بقدر تعال اعمل لي عملية، ما بقدر فوت. اخي ما في عملية، يا اخي جيب واحد غيري، ما بفوت لجوا. لك مو عملية بس ما بفوت لجوا. تعال لك بس ارجيك شغله. لك تعال لك ارجيك الكاميرا خفيه بس. جيبي غرفة العمليات على السريع وقولي له لهادي يجيب النقالة بسرعة. يلا هلا دكتور. هلا لكان بعد شوي؟ قال هلا. طيب. تعي بس اقعدي. لك لك ايدك عن، لك ايدك عني، لك ايدك، لك ايدك خل عني شوي. لك بس دقيقة، بس توريك لك يا حبيبي شو بدك تعال اورجيك شغلة. لك بس توريك حبيبي حل عني. لك ما بدي، لك اوعى، لك اوعى، شو خفية؟ اي خفية؟ ليك. إنه في شي مو معقول، خربطني وخربط هالراس، خلالي فكري مشغول، أعصابي فلتت مني ولساني تبرى مني، ولما قال لي في كاميرا خفية عم تصورني، فرحت كتير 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 وقلت له من دون تفكير سامحني غصب عني، أعصابي فلتت مني غصب عني، فلتت مني غصب عني، فلتت مني.